هذا الكشف الاول وهذا الكشف الثاني. هذول القوانين بس القانون الاول هذا تبع التجارات. هذا القانون لا ينطبق الا على نقاط التفرع، مش قلنا مجموعه خيارات تدخل في التفرع زي مجموعه خيارات التي تخرج منها صح؟ مجموعه خيارات التي تدخل في التفرع مجموعه خيارات التي تخرج من النقطه، يعني نشوف نقطه التفرع وقلنا احنا نظهر من كل الوحيد لتغير التيار نقاط التفرع. يعني التيار الكهربائي تغير عند نقاط التفرع، فلما يكون عندنا تيار تاع تفرع لفرعين تاع واحد وتاع اثنين، فبنحكي التيارات التي تدخل نقطة التفرع تساوي التيارات التي تخرج منه. أو لما يكون عندي مثلا سلك مستقيم زي هذا السلك، لما تيار كهربائي جاي من نقطة مثلا زي السؤال الثاني، في سؤال بيقول لك احسب لي التيارات التي تعبر المقاطع المجهولة هون. في تيار كهربائي جاي عندنا هون تاع مجهول مثلا واحد، معطيني 3 امبير، معطيني تاع هون 8 ب 10 امبير، معطيني تاع هون 1.2 ب 10 امبير. بقول لك طلع اختيارات في الاسلاك باقي الاسلاك، شو بدك تعمل طبعا؟ قال لك نقطة تفرع زي هاي. كم تيار يخرج من نقطة 1.2 8 ب 10، اجمعهم شو رقم مجموعهم من 2 3 2 جرب التيارات التي تدخل نقطة 2 يخرج قديش 2. هلا 8 ب 10 بنمشي بالسلكات بنلتقي مع التاء شو بنعمل مع بعض 3.8. هلا 3.8 بالسلكة مع 1.2 شو بيعملوا 5 صح؟ واللي بخرج من هون 2 3 دخول هون 5 امبير. تمام. هلا قانون كيرشوف الاول قانون بسيط اصلا، قانون كيرشوف الاول تخصص نقاط التفرع ينطبق على نقاط التفرع بس. قانون كيرشوف طبعا قانون فرق الجهد، كنت بقول لك دائما حل المسائل قانون فرق الجهد، احفظ قانون فرق الجهد اتفقنا بابسط صوره ج الف باء يساوي سيجما من تان على سيجما قاف دال. هاي ابسط صوره للقانون تحفظ فيها قانون فرق الجهد، وقانون فرق الجهد عام يعني عام ما فيش فيه اي سؤال دائره بسيطه مش بسيطه كيرشوف مش كيرشوف هذا لا يمكن ان يطلع غلط، يعني بينطبق على كل الحالات. بس كيف نستخدمه؟ نتذكر معي كنا نحكي لما نعمل بطاريه، اتفقنا لما نعمل بطاريه بنلاحظ مش اتجاه موجود تيار صح؟ قلت لك انت الطلاب لما يعملوا البطاريه طلع تيار البطاريه دائما توضع البطاريه بشكل ثابت، بلاش بالبطاريه بيكون في احتمالين، يا اما بتعرض البطاريه باتجاه بهذا الشكل هيك. هلا وانت ماشي بهذا الاتجاه هاي الجهد الكهربائي بيرتفع بيزيد. طبيعة البطارية هي موجب 20، بس لما تكون جاي من هون بتكون في مكان مرتفع بتصنع مكان منخفض بتنقص الجهد. تمام. عشان هيك كنا نحكي احنا دائما بناخذ اشارة ايش؟ اخر قطب، مش بنطلع قطبين. هاي البطارية طبعا انت ماشي بهذا الاتجاه، اخر قطب تعاملت مع الموجب وهي اخر قطب تعاملت مع السالب. يعني انت معي في البطارية طبعا بضلش تخبط في البطارية، تيجي تعمل مسار مثلا زي هيك في مجموعة مقارنات البطاريات. انت ماشي بهذا المسار، اخر قطب تعاملت مع شنو؟ موجب. وهاي موجب وهي سالب وهي موجب. إذا ماشي هيك آخر قطب سالب موجب سالب سالب، يعني التيار ما له دخل طبعا. ما حدا يطلع بس يطلع التيار في البطارية، البطارية ما له دخل فيش شيء طبعا، لا تقول لي مع القوة مش مع القوة مش مع التيار، ما تخربطش حالك فيهم من القصص. يعني هلا لما تيجي تعمل بطارية زي هيك ركز معي، هي ثلاث احتمالات مثلا شوف لي اياهم، لما تكون التيار الكهربائي مثلا او كان التيار الكهربائي جاي من هون او فيش تيار، مكتوب على البطارية في مثلا 20 فولت 20 فولت 20 فولت. انت ماشي بهذا المسار طبعا لما تجيك بطارية زي هيك بتحتاج البطارية راح ترفع الجهد 20 فولت، وهي راح ترفع الجهد 20 فولت، وهي راح ترفع الجهد 20 فولت. ما بديش مع التيار مش مع التيار، اصلا بالعكس انا كنت اظل ارسل زي هيك، كنت اظل اقول لك انا مرة بخليك تمشي مع التيار، وثاني مرة خليتك تمشي عكس التيار، عشان ثالث مرة ما وصلت الشيء عشان انت ما تفهم انه التيار ملوش دخل اصلا، ما بطلعش على التيار اصلا. يعني انا بطلع على اخر قطب تعاملت مع قطب سالب موجب، يعني هاي البطارية بتزيد الجهد وهاي بتزيد الجهد وهاي بتزيد الجهد. تمام. هاي البطاريات. هلا تشوف المقاومات، لما تعمل مقاومة كهربائية، المقاومة الكهربائية طبعا هناك بتطلع على التيار، لما تعمل مقاومة كهربائية تراقب التيار. هلا في احتمال يكون عبارة المقاومة الكهربائية مع اتجاه التيار، فإذا كنت تمشي مع اتجاه التيار تحط موجب من تاب، إذا كنا نمشي عكس اتجاه التيار نحط سالب من تاب. يعني إذا كان الأمور بنفس اتجاه التيار تمشي مع اتجاه التيار بتحط موجب، إذا بتمشي عكس اتجاه التيار بتحط سالب من تاب. تمام. بعدين قلت لك خلينا نتدرب بس على قانون فرق الجهد كيف نستخدمه، ركز معي كويس. طبعا الموضوع
بسيط جدا بس ركز معي تعقدش الموضوع. هلا لما اقول لك الشكل التالي مثلا تخيل هذا جزء من دائره كهربائيه على سبيل المثال هيك، والتيار هون بتفرع لفرعين، تمام. هاي البطاريه رقم، هاي النقطه اسميها س، هاي 5 فولت 1 اوم 3 اوم 6 اوم، ويعتبر هون مقطع اخر بالشكل هذا. هاي النقطة اسمها صاد مثلا، مقام داخلي 1 اوم، هاي 4 اوم اللي فرق التدافع 10 فولت. بالنسبة للنقطة باء ويعتبر هاي الف، الثاني جاي من هون قيمته 5 امبير، 4 اوم 1 اوم و3 اوم و2 اوم، وهي الطريق والتدافع تساوي 20 فولت، وهاي 10 فولت. طبعا التيار اللي جاي من السلك الاحمر 3 امبير بس يوصل عند الباب بتفرع لفرعين مثلا، تاء 1 وتاء 2، اعتبر لي تاء 1 اللي طلع فوق 2 امبير او 3 امبير، مع تركيب التيار اللي على السلك الازرق شو بده يكون؟ باقي 5 امبير و 2 امبير، بصير تاء 1 مثلا وهذا تاء 2 وهذا تاء. هلا انتبه معي، لو قلت لك احسب لي فرق الجهد بين الف وباء، تمشي من الف لباء، وين الف؟ هاي الف هاي باء صح؟ نكتب فرق الجهد بين الف وباء هو سيجما ميم تاء سيجما قاف دال. بتفتح قوسين وتروح تمشي من الف لباء، وكمان من الف لباء كم بالطريق على الطريق قدامك يعني. تمشي بشكل من الف باتجاه باء، بتلزم من الف لباء، وانت ماشي اخر قطر بالبطاريه موجب، بنحط موجب، بتكمل مسار اخر قطر بتعمل معه سالب بتحط سالب. هي خلصنا البطاريات. هلا بتيجي على المقامات، طول ما انت ماشي على السلك بتجمع كل مقامة اللي بتجمعها 4، اجمع لي اياها مع 1 شو صار 5 3 8 2 10، بس يخلص السلك طبعا خلاص بتوقف جمع 10 ضرب التيار اللي هو شو قيمته التيار 5 بيطلع 10 5 ناقص 10 شو بيطلع الجواب 50 ناقص 10 40 فولت. طيب افرض قال لك احسب لي فرق الجهد بين باء والف، مش الف باء، باء الف، بدك تلتزم من باء الف، باء الف وانت ماشي هيك، اخر قطر بتعمل مع موجب بينما اخر قطر هون سالب، بمشي باتجاه يخالف التيار، انا ماشي عكس التيار. اول شيء اجمع المقامات 2 و3 و1 و4 10، بس 10 تاء سالب لان مريت خالفنا اتجاه التيار، بتطلع لنا سالب 10 ب 5 ناقص 10 بتطلع ناقص 50 زائد 10 بتطلع سالب 40. طيب احسب لي فرق الجهد بين باء وسين، سيجما ميم سيجما قاف دال، افتح قوس مقامات البطاريات، وين باء وسين؟ هي باء وهي سين، امشي من باء لسين على الطريق في بطارية واحدة اخر قطر بتعمل معه سالب، عمولك مع التيار اجمع 6 و3 و1 10. شو اسم التيار تبعهم؟ تاء 2 اللي هو قيمته 3، يعني الجواب 35 فولت. طيب حسب لي فرق الجهد بين نقطتين باء وصاد، سيجما ميم تاء سيجما قاف دال، وانت ماشي من باء لصاد، من باء لصاد اخر قطر بتعمل مع موجب، مشيت مع التيار رقم 1 اللي قيمته 2 في الأربعة والواحد، جمعتهم 5 في تاء 1، يعني 5 في 2 ناقص 10 شو بتطلع الجواب؟ 0. طيب بدي تحسب لي، ركز بس كويس، بين ألف من ألف لسين، تمشي من ألف لسين، هاي مقامات هاي البطاريات، أنت ماشي من ألف لسين راح تمر بكم بطارية؟ 3. أول واحدة موجب 20 بعدين سالب 10 بعدين سالب 5. نيجي على المقامات بتجمع 4 5 3 2 10، بصيرش تجمع هدول مع هدول طبعا، هدول تيارهم غير، يعني الأربعة والواحد والثلاث واثنين هدول العشرة هدول تيارهم قيمته 5، وهدول العشرة تيارهم قيمته 3، فبطلع عندي 50 زائد 30 ناقص قديش 5، يعني 75 فولت. فبدي تحسب لي فرق الجهد، انتبه معي كويس، من س لصاد.
تاخذ سيجما مين وسيجما قاب ده قديش المقاومات والبطاريات من سين لصاد وين سين عند سين لصاد. انت ماشي هيك في بطاريتين، اخذ قطب موجب واخذ قطب موجب. المقاومات بس دير بالك انت ماشي عكس التيار الثاني. نعم. طلع كيف انت ماشي عكس تيار اثنين لهون بتضل ماشي عكس تيار اثنين، بدك تطلع سلك جديد تمشي مع تيار واحد. اجمع لي 1 و3 و6 سالب. ليش سالب؟ قال لك انت ماشي عكس تيار سلك اثنين زائد اجمع 4 1 5 تا 1 او 5 تا 1. ليش تا 2؟ 3 زائد 5 2 ناقص 15 يطلع الجواب ناقص 30 زائد 10 ناقص 15 يطلع الجواب ناقص 35. تمام. هلا هذا قانون فرق الجهد. تمام. بكفي تحسب فيه اي سؤال، تحل عليه اي سؤال، بس انت معي بدي اوريك خطوات الزم فيهم طبعا خطوات بسيطه جدا. الاولى لما بدك تحل سؤال على كشف اول اجراء بدك تعمله بدك تستفيد من زوائد النص والرسم. ركز معي قبل تطبيق كاشف طبعا. في معي زوائد الرسم والنص. معي زوائد النص عشان اريحك منهم القدرة والطاقة. بس بدك انت شغله طبعا مين بتذكر قدرة البطارية، قدرة المقاومة 3 أرباع، قدرة البطارية قابلة للالتفات. مين بيعرف المقاومات شو بنحكي عن قدرة مستهلكة صح؟ مين المستهلك؟ المقاومة. مين المنتج؟ البطارية. يعني باجي يقول لك قدرة البطارية على الإنتاج، قدرة المقاومة على الاستهلاك. بس لسؤال 2016 لما يقول لك القدرة المستهلكة في البطارية طبعا لازم تنتبه هنا القدرة المستهلكة في البطارية. البطارية ما بتستهلك، البطارية ما بتستهلك، البطارية تنتج. كيف نقول القدرة المستهلكة؟ بنحكي عن المقاومة الداخلية. القدرة المستهلكة مين الجزء اللي في البطارية بيستهلك؟ المقاومة الداخلية. يعني قصده قدرة المقاومة الداخلية الموجودة داخل البطارية قدرتها. يعني ما بظبطش تحكي عن قدرة البطارية. انت تقرا ما بدك تقرا المستهلكة. طبعا لو كتب قدرة البطارية بفهم ضمنيا انه قدرة البطارية قدرة البطارية. قدرة المقاومة قدرة المقاومة. بس لما يقول لي قدرة بس المستهلكة اكيد مقصود فيها مقاومة. طبعا بدك تنتبه لقدرة الطاقة. زوائد الرسم الاميتر والفولتميتر متوصلين مع الارض. هلا بنعرف هذول شو بنستفيد منهم. اثنين بدك تتذكر انه لا يلزم معرفة تيار. هلا بنشوفها هي مسار يخرج من المقاومات. بعدين نفذ الخطوات اللي بقول لك عنها بالترتيب. نطبق قاعدة كاشف الأول عند نقطة التفرع عند أحد نقاط التفرع. الكاشف الأول عند أحد نقطتي التفرع. بنعرف قاعدة الكاشف الأولى وين تنطبق؟ عند أحد نقطتي التفرع صح؟ بعدين بعد ما تطبق قاعدة الكاشف الأول دائما وأبدا أنت معي تفحص مهارة فرق الجهد. تفهم شو بحكي؟ افحص مهارة فرق الجهد. بنعرف مهارة فرق الجهد هاي شو قصتها؟ مهارة فرق الجهد بتروح تقرأ السؤال، إذا نعطيك فرق جهد بنحل السؤال باستخدام المهارة. هلا بتعرف كيف؟ أعطى عدة مسارات. هلا إذا مش معطيك مهارة فرق الجهد نختار مسار مكشوف أو نبحث عن مسار مكشوف. مسار مكشوف يعني مش عليه ونحسب فرق الجهد من خلاله. هلا إذا نجد مسار مكشوف بنروح نطبق المسار ونطبق قاعدة الكشف الثاني. بس أنت فهمها كويس. هلا بدي أشوف لما يجيب لك سؤال بيقول لك في الشكل المبين انتبه كويس. في عندي مقاومة كهربائي 7 اوم بطارية قوتها الدافعة 14 فولت. مقاومة داخل 1 اوم في تيار كهربائي تام. كويس. في عندي هون مقاومة كهربائية 3 اوم 5 اوم. تيار واحد مجهول. هاي مقاومة مجهولة
وعنده هنا بطارية مجهولة 1 أوم 4 أوم 3 أوم، والتيار جاي من هون قيمة التيار تا2 نسمي هاد تا1 وهاد تا، وهي ألف وباء. المجهولة في السؤال 4 مجاهيل في السؤال، معطينا السؤال إنه تا يساوي 1 أمبير. المجاهيل في السؤال إيش هم؟ تا 2 وتا 1 وميم وقاف دال. هاي مجهول وهي مجهول وهي مجهول. كويس. هلا لما تيجي تحل سؤال على كاشف أول خطوة بتعملها طبعا أول شيء هذا السؤال فيش فيه زوائد، بس هذا السؤال شو بقول لك في النص؟ بقول لك الشكل المبين إذا عرفت أنا جيم ألف باء 8 فولت احسب تا 1 زائد 2 ميم قاف دال. يلا ابدا معي. اول شيء بدك تطبق قاعده كيرشوف الاولى عند احد نقطتي التفرع. اختار لك نقطه تفرع الف او باء، اخترت الف. تخلط التيارات، كم تيار يعني نقطه 1 وكم تيار تا 1 وتا 2، تيارين 1 و2 هذول داخلين على النقطه بيلتقوا مع بعض. شو بيعملوا؟ تا طبعا تا 1 مجهول، تا 2 مجهول، تا 1 1. هاي معرفنا المعادله رقم 1. هاي المعادله الاولى. بعدين بتروح شو بتعمل؟ تفحص معادله فرق الجهد. مين بيعرف معادله فرق الجهد؟ تقرا السؤال هل معطي فرق الجهد؟ هذا السؤال معطيك فرق جهد. تمام؟ اذا معطيك فرق جهد بتروح تمشي عبر المسارات المتاحه. طبعا بتقول له جيم الف باء 8. ايش معنى جيم الف باء 8؟ مسموح لك تستعمل 8 اذا بتبدا من الف وتخلص عند باء. طبعا انا بقدر ابدا من الف لباء عبر السلك الاخضر، لازم يطلع جواب 8. والمفروض لو امشي من الف لباء عبر السلك الاحمر يطلع جواب 8. والمفروض لو امشي عبر السلك الازرق يطلع جواب 8. هاي اسمها مهارة فرق الجهد. تمام؟ فرق الجهد يعني لازم مقاومته بطاريات السلك الاحمر يعملوا 8. تعال نمشي من الف لباء على السلك الاخضر. اذا بتمشي من الف لباء على السلك الاخضر هيك حكم بطارية فيه 0 حكم مقاومة فيه 2. شو مجموعهم؟ ميم تا زائد 3 تا. 8 تساوي ميم مجهول، تا معلوم، 3 في 1 ناقص 0 بيطلع 8 يساوي ميم زائد 3. شو بتطلع قيمة ميم؟ 5. صار ميم. امشي على السلك الأحمر وأنت نازل بتطلع من قطر البطارية سالب 14. آخر إشارة قطر البطارية سالب 14. عمولك عكس التيار بيطلع سالب 8 تا 1. 8 تساوي سالب 8 تا 1 زائد 14. خذ ال 14 هون يصير سالب 6 بيطلع تا 1 3/4 أمبير. طب إذا عرفنا تا 1 3/4 أمبير ما عرفنا تا 2 ربع. هلا امشي على السلك الازرق راح تطلع من قطر البطارية المجهول سالب قاف د. بضمرك عكس التيار الثاني 4 1 5 تطلعوا 3 8. نقول سالب 8 تا 2 ومنه فإن تا 2 ربع ناقص ناقص بتصير زائد، بتصير 8 تساوي 2 ناقص زائد قاف د بتطلع قاف د 10 فولت. هذا السؤال اذا فيه فرق جهد. كل اسئله كيرشوف اللي في الدنيا طبعا اللي فيهم هاي المعلومه فرق جهد بين نقطتين بنحلوا على مهاره فرق الجهد. تمام؟ هذا الاحتمال رقم 1. الاحتمال رقم 2 خلي نفس السؤال. لا بس مش معي، خلي الموضوع يطلع مرتب في ذهنك. هلا هاي معلومه مش معطاه. كويس؟ في المقابل مجهول هذا معطى، يعني اخذ مني معلومه وخفف عن المجاهيل. بقول لي في الشكل احسب فيش لا علما انا فرق جهد ولا غيره. هذا السؤال في فرق جهد معطى ولا غير معطى؟ غير معطى. هاي الاسئله فيش فيها فرق جهد. انتوا معي كويس. بتطبق على الكشف الاولى. رقم تيار جاي 2 1 2 يساوي 3 1 مجهول 2 مجهول 1 امبير. هاي معادله. هلا نوع فرق جهد غير معطى. طبعا هذا فرق الجهد بيكون نص صريح واضح على السؤال. فيش هون فرق جهد. اذا فيش فرق جهد بتروح شو بتعمل؟ اذا غير معطى بتضحك على مسار ايش؟ مسار مكشوف يعني لا يحتمل اي مجهول. السلك الاحمر مش مكشوف عليه مجهول. الازرق عليه مجهولين. بس السلك الايسر الاخضر مكشوف. كيف يعني مكشوف؟ يعني لا يوجد مجاهيل عليه، لذلك بستخدمه في حساب فرق الجهد. هذا المسار مين؟ الايمن. مش بقول لك اذا لم نجد فرق الجهد نحسب فرق الجهد من خلال مسار مكشوف. مش عندنا في بعد السلك الاخضر بطاريات ما في جمع 5 و3 8 تا 8 في 1
طيب اذا ج الف باع السلك الاخضر 8 بتقول يعني ذلك انه ج الف باع السلك الاحمر شو لازم يطلع 8 وج الف باع السلك الازرق لازم يطلع 8. كويس. تمشي على السلك الاحمر شو لازم يطلع 8 فولت وعبر السلك الايسر لازم يطلع 8 فولت. يلا امشي على السلك المباشر تطلع نقطه بطاريه سالب 14 وعبورنا عكس التيار الاول سالب 8 في 1 ناقص زائد 14 يجي 14 على الجهه الثانيه. تمام. سالب تا واحد شو بيطلع تا واحد 3/4 امبير. إذا عرفت تا واحد 3/4 امبير كيف بتعوض تا واحد هون 3/4 امبير شو بيطلع معك 2 ناقص ربع امبير. هلا امشي على السلك الازرق راح يطلع معك سالب ق د مجهوله والمقاومات انا ماشي عكس التيار فيهم سالب 8 تا 2 تا 2 عرفناه ربع بيطلع ق د قديش؟ 10 فولت. طبعا هو السؤال اللي بيجي في الامتحان دائما يا زي هذا يا زي اللي حليناه قبل. تمام. افهم شو بحكي كويس تفهم زي ما بدك. هلا اذا جابوا لك سؤال فرق جهد معطى زي اللي قبل هذا يعني او مسافه مكشوف زي هذا وانت رحت حليت ما انتبهتش يعني وحليت على الكشف الثاني تتقبل تطبيل. اوكي؟ يعني اقول لك انسى ولا لو تقول لي لو شو ما تعمل مستحيل يعني مستحيل اصلا لحد تخلص يعني. عارف مشكلة كاشف هاي مشكلة كاشف إذا ما وقعتش في مطب زي هيك أمورك بتضلش ماشي صح. يعني بصيرش يكون سؤال على كاشف بده فرق جهد وأنت هو فرق جهد وأنت تحل على كاشف الثاني أو مسار مكشوف وأنت تحل على كاشف الثاني. هلا إذا أنا سؤال على كاشف الثاني عادي بنحل على كاشف الثاني بيطلع بسرعة حل. مثلا بتتورط أنت إذا السؤال فرق جهد أنت ما كشفته طبعا. يعني مثلا زي هذا السؤال اللي سؤال 2009 بقول لك في الشكل مقام مجهولة. ركز معي تا واحد امبير. انت معي كويس. هاي بطارية وهي مقاومة 2 اوم تيارها 3 امبير والمقاومة الداخلي المجهول قوة الدافع 20 فولت وهذا مقاومة 1 اوم قابلان مجهول والتيار الكهربائي الداخلي مجهول. في السؤال هذا بقول لك في الشكل مبين إذا علمت أن فرق الجهد 10 فولت احسب المجاهيل تا 2 ق د م د. فكان مجهول عندنا في السؤال هذا 4 هاي المجاهيل تا 2 ق د م د م. خليك معي اول شيء بنطبق على الكشف الاول. وين الكشف الاول ينطبق؟ عند نقاط التفرع هاي تيار تام معلوم يساوي تا 1 زائد تا 2 تا معروف تا 1 معروف تا 2 طلع تا 2. هاي كشفنا مجهول. شو رايك؟ مين بيعرف مهارة فرق جهد؟ هل هو معطيك فرق جهد؟ لا معطينا فرق جهد معطينا ج الف باء 10 فولت. كم فرصة مهيئة انت قلت من الف باء؟ 3. كل سؤال فرق جهد خلص ما تعملش حالك فنان. هذا سؤال فرق جهد تحله بسرعة طبعا دقيقتين بيخلص السؤال بتقلب المسارات. كم فرصة في تقبلك له بقول لك إذا بتبدأ من ألف بتوع لا بتستخدم 10. طب ج ألف باء سيجما ميم تا سيجما ق والسلك الأحمر شو لازم يطلع الجواب 10 والمفروض لو أمر من خلال السلك الأزرق يطلع 10 والسلك الأخضر يطلع 10. وعبر المسار الأزرق شو لازم يطلع الجواب 10. كل مسار خليك معي وأنت ماشي على السلك الأحمر من ألف لباء مقاومات في وحدة بطارية واحدة بطاريات ما في. فشو بيطلع الجواب؟ البطاريات 0. المقاومات شو بيطلع؟ مين تا 1 قديش تا 1 شو بتطلع المقاومة 10 اوم. السلك الاخضر بتطلع بقطب سالب ق د. مقاومة واحدة اللي هي الداخلية 1 في تا 2 تا 2 عرفناه. انقل هاي هون بتطلع ق د 8 فولت. عبر المسار الازرق طبعا بتطلع بقطب البطارية سالب 20 عبورك عكس التيار في المقاومتين سالب 2 في تا سالب 2 د في تا 2 في تا ومين د في تا بيطلع 10 يساوي سالب 2 في التيار اللي هو قديش 3 ناقص مين د في 3 زائد 20 وبالتالي بيطلع 10 يساوي 14 ناقص 3 مين د 3 مين د يساوي 4 بيطلع مقام داخلي 4 3 اوم. هذا اسمه سؤال ايش؟ فرق جهد بنقطتين. هذا على طول بدك تحله طبعا. هذا النوع الاول. النوع الثاني سؤال مسار مكشوف. اذا احتاج السؤال عندك مسار مكشوف بيكون اذا عرفت مش معطيك فرق جهد بدك تستخدم مسار مكشوف. بس انت معي كويس. شوف لي هذا السؤال بقول لك الشكل التالي هاي مقاومة 4 اوم التيار يساوي 2 امبير 3 امبير
في عندي هون تيار مجهول وعندي بطارية مجهولة. بس بقول لك في الشكل مبين معي كويس. إذا علمت أن قدرة المقاومة 6 أوم تبلغ 24 واط. قديش قدرة المقاومة؟ 6 أوم تبلغ 24 واط. هذا السؤال لما يعطوك قدرة هذول بنسميهم زوائد في النص. تمام؟ أي سؤال فيه زوائد في النص مباشرة طبعا بدك تستفيد من القدرة. انتبه معي اذا ما دخلتش على السؤال على القدره مباشره بتكركب السؤال. يعني هلا لما اشوف سؤال زي هيك تم مجهول عند مين؟ وهي تا مجهول وتا واحد مجهول وتا اثنين مقام ده مجهول. بقول لك في الشكل مبين اذا كانت القدره المستهلكه في الست اوم فكك من كاشف قبل تيجي على المقاومه هاي شو قدرتها؟ 24 تساوي 6 3 تربيع 3 تربيع 4 شو بقى تا؟ هاي طلعنا تا واحد. هي معنى انه لازم نستفيد من الزوائد قبل ما تبدا. بعدين بتروح على الكشف الاول تدخل على المخطط كشف الاول تا واحد تا اثنين يساوي تا واحد اثنين تا اثنين مجهول تا ثلاثة تا اثنين شو تطلع؟ هيك كشفت المجهول ثاني. بعدين بتروح على مهارة فرق الجهد غير المعطاة. في مسار مكشوف السلك الاخضر. احسب جيم الف باع السلك الاخضر. بطاريات نافية 4 في التيار 4 في 3 شو بيطلع 12. خلاص إذا طلع جيم ألف باع السلك الأخضر 12، إذا هذا معناه إنه لازم لما أمشي عبر السلك الأيمن شو يطلع الجواب 12. ولازم مقاومات بطاريات السلك الأزرق شو يعمل 12. يلا مر معي بالسلك الأحمر وأنت طالع بتطلع من قطب بطارية سالب طرف دال صح؟ ترى كيف أنت بتمشي باتجاه خليك تطلع من قطب سالب، ضلينا عكس التيار بتطلع سالب 6 تا 1، طبعا تا 1 احنا عرفناه سالب 6 في 2 ناقص بتصير زائد تنقل ال 24 تطلع 12 على الجهه تطلع 24. على المسار الازرق سالب 14 ومرورك عكس التيار سالب مين تا 2، طبعا تا 2 معروف زائد 14 14 هون تطلع سالب 2 تساوي سالب مين يعني 2 اوم. تمام. بصير السؤال يقعد معك 3 دقائق بس بدك تكون مخلص طبعا. الا اذا انت طبعا صدوق في سؤال انه انت بتكون ما انتبهتش انه سؤال فرق الجهد ونازل فيه طابع على الكشف الثاني، طبعا بدك تعدي صفحه ونص وانت تحل. تمام. يعني سؤال هيك بصير هيك سؤال بخرب لك الامتحان كله طبعا. وبتدير بالك من فكره المسار الذي ياخذ من المقاومات، هذه الفكره احتمال يجيبوا سؤال زي هيك. يعني كيف فكره لا يلزم معرفه التيار المسار ياخذ من المقاومات. يعني مثلا انت معي احيانا بتكون انت بتمشي بمسار يعني زي هذا السؤال مثلا بقول لك في الشكل مبين في عندنا هون بطاريه قلت الدافع 20 فولت وقابة الداخلي 1 اوم هي 4 اوم. هي التيار وهي البطارية عندنا قوة الدافع 5 فولت وهي البطارية قوة الدافع 15 فولت. في تيار تا هيدا وهي البطارية قوة الدافع خليها 4 فولت. تيار تا 1 طالع لأعلى وتا 2 نازل لأسفل. والمطلوب انك تحسب تيار كل فرع من فروع الدار. تمام. هاي 6 فولت 9 اوم 1 اوم. يلا انت معي شو بقول لك السؤال؟ بقول لك الشكل مبين احسب تيار كل فرع من فروع الدار. يعني انت تخيل ظاهريا كم مجهول عندك 3 صح؟ هم 3 مجاهيل. لما تيجي تطبق قاعدة كيشف الاولى عند ألف كم تيار جاي لألف تا. خليك معي تا 1 وتا 2 طالع من النقطة ألف المعادلة. هلا فرق جهد ما في صح؟ مش معطيك فرق جهد. طب دور على مسار مكشوف. انت معي شو بحكي؟ السلك الأحمر هذا شايف السلك الأحمر ما فيش عليه ولا مقاومة. السلك الأخضر والأزرق غير مقاومات بس هذا يخلو من المقاومات. فبتروح تمشي من السلك المباشر هذا بتقول هذا يعتبر مسار مكشوف. كيف يعني مسار مكشوف؟ يعني لما تمشي ملف البعض المسار مكشوف راح يطلع معك قطب البطارية موجب. هاي موجب، القطب الثاني سالب، هاي سالب.